Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. اليوم إن شاء الله غادي نديرو le compte rendu objectif والcritique d'un texte historique. يعني هذا le compte rendu objectif والcritique très important. علاه باسكو عليه 8 points 8 نقاط تديهم عليه. يعني غير من الكومبت روندي لازم لو مينيموم لازم عليكم تلقطوا منه 5 بوان لو مينيموم باش تجيبوا المعدل فيه لا موين في الفرنسي. نبداو بسم الله. عنا خلو هذه توجو هذه لا لينيه هذا ونبدا نقولوا لو تكست بروبوزي intitulé. نقولوا لو تكست بروبوزي يعني النص اللي راه بروبوزي عندنا intitulé هو باش نديروا لو تيتر ونديروا هادو توجو نديروا لي غيومي ونديروا لو تيتر ومن بعدها فيرغول écrit par auteur ونديروا l'auteur ومن بعدها فيرغول extrait de بعدها نديروا لا سورس ومن بعدها فيرغول édité ولا نقولوا publié لو جور ولا لو موا ولا لاني على حسب ما راهم دايرينكم في لا سورس. بعدها بوين بعدين نقولوا elle se compose de شحال لو نومبر دو باراغراف شحال كاين من باراغراف 5 باراغراف ولا 3 باراغراف ولا 4 باراغراف على حسب باراغراف. elle est de type historique répondant à une structure chronologique. l'auteur est objectif ولا وين تنقولوا سيبجيكتيف في التكست هيستوريك كيكون عندنا ان تيموانياج نقولوا لوتور اي سيبجيكتيف. كي ما يكونش عندنا التيموانياج نقولوا اوبجيكتيف يكون يهضر غير على ان ايفينمون هيستوريك باغ اكزومبل يهضر على 8 ماي ولا 1 نوفمبر ولا ليسونسيال ما يكونش يهضر على تيموانياج. ما نلقاوش يعني جو ولا نو ولا هادوك ما نلقاوهمش. adopte un ton didactique tout de son analyse du fait des soirs suivants. ونديرو لو تيم هو الموضوع تاع النص على واش راه يهضر. ما نديروش لو تيتر نديرو لو تيم غير هذاك لو تيتر ونعاودو نسيروه بالصياغه تاعنا حنايا. باغ اكزومبل نقولوا لامبورطونس تاع كاش حاجه راه يهضر عليها ولا ليسونسيال ما نديروش لو تيتر صح. au cours du développement de l'idée générale du texte virgule l'écrivain aborde des faits ولا des événements historiques afin de nous informer. هنايا درنا لا فيزي كومونيكاتيف afin de nous informer. هذه الانفورمي انفورماتيف هي لا فيزي كومونيكاتيف صح. ونبداو نقولوا لازم هذو لي كونيكتور لوجيك لازم نستعملوه. نقولوا دابور il présente il شكون هو لوتور ليكريفر رانا على ليكريفر بريزونت كوا البروميي ليدي نديروا الفكره الاولى اللي راهي في النص نصيبوها في بروميي باراغراف. ابري il montre ومن بعدها بين لنا باللي il montre que بين لنا باللي متعلقه غير بهذيك البروميي ليدي غير بهذيك الفكره الاولى. ومن بعدها نقولوا دو بليس il décrit ولا il affirme que وحده من هادو زوج ونديروا دوزيام ايدي فكره زوجه. ومن بعدها نقولوا en outre elle croit que يظن ونديروا التروازيام ايدي الفكره الثالثه. ومن بعدها نقولوا enfin elle démontre que يبين لنا باللي فوالا ليسونسيال هذيك كاتريام ايدي تلقاوها في النص تلقاوهم مرتبين. ومن بعدها اذا كان عندنا ان تيموانياج نقولوا enfin نقولوا ديريكت il rapporte le témoignage de نقولوا هذاك لو نون تاع التيموان الاسم تاع هذاك الشاهد. ما نكتبوش لو نون دو تيموان نكتبوا غير الاسم تاع الشاهد هذاك شكون. باغ اكزومبل العربي من المهيدي ولا ليسونسيال لو نون تاع هذاك لو تيمون ونكتبوا هنايا
écrire le témoignage. شهو هذاك التيمونياج على واش الحدث اللي كان شهد عليه. ما نقولوش écrire، ما نكتبوش écrire le témoignage، نكتبو غير هذاك الحدث اللي كان شهد عليه. صح. هذه pour le compte rendu objectif. وي قال اذا قال لك كريتيك هو الفيليير تاع لي لونغ étrangères. شنقولوا نقولوا pour conclure, d'une part, je peux dire que l'auteur use un style simple et clair à la portée de tout le monde, bien qu'il y ait quelques mots difficiles tels que les mots difficiles. Les idées du texte sont bien enchaînées, en harmonie, avec une cohérence textuelle. D'autre part, le critique interne ou le critique externe, à mon avis, نقولوا هذاك لو تم الموضوع تاع نص شاهو اي important pour voilà important dans l'histoire de l'Algérie ولا ديروا proverbe ولا l'essentiel ديروا هاد la partie d'une part. هذا le critique externe. ان شاء الله يا ربي تكونوا فهمتوا كيفاش ديروا الكومت روندي اوبجيكتيف. حاجه واحده اخرى تاني هذه يسموها ليماج دو تكست. ما تكتبوش هنا تروحوش تكتبوا ليماج دو تكست ولا ما تكتبوش هذاك ولا هنا تكتبوا لو كريتيك انترن لو كريتيك اكسترن. ما تكتبوهمش، كتبوا ديريكت كيما راني كاتبه انا هكا كتبوا. اي ان شاء الله يا ربي تكونوا فهمتوا كيفاش ديروا الكومت روندي اوبجيكتيف كريتيك بور لو تكست هيستوريك. اي حاجه ولا ما فهمتوهاش ولا ما فهمتوش كاش كلمه ولا خلوها لي في كومونتير وغادي نعاودها لكم كامله. ما فهمتوش كيفاش ديروا الكومنت نعاودها لكم.